ورحمة الله وبركاته. تحية إلى جميع المشاهدين والمتابعين الأعزاء. بالبداية أدعوك للاشتراك في القناة والإعجاب بهذا المقطع. طبعا حبيت أسوي لكم مقطع فيديو على الهارد خلينا نقول تالف أو ضارب، يعني شو سميه. عندي هذا الهارد مال DVR، طبعا 2 تيرا مثل ما تشوفون قدامكم. صارت فيه مشكلة بعد ما يقرأ، عندي يقول خطأ. فإن شاء الله اليوم نعالج هذا الهارد ونشوف يعني يرجع أو لا. إن شاء الله راح أشوفكم الطريقة شلون تعالجه إذا كان تالف، عن طريق طبعا تجيب مال داتا. طبعا هذا شكلها مثل ما تشوفون قدامكم، وياها قطعة يعني توصيل مال USB، هذه مال الحاسبة، وياها محولة. طبعا اشوفكم وياها وحدة. اول شي محولة تجي وياها، طبعا هن يكونن انواع، بس انا حصلت هذا النوع اخذته اللي يسموه هي مال داتا. طبعا عندك هنا توصل بالهارد، عندك هنا الهارد بشغلتين، يعني هنا عندك هذه مال فيشة كبيرة وهذه فيشة صغيرة، ذن اثنين. طبعا راح ندخل الفيشة هنا اللي هي هذه الفيشة راح ندخلها، والفيشة الحمراء الثانية اللي شوفتكم اياها راح ادخلها بالجزء الثاني. طبعا ربطنا مثل ما قلت لكم، ربطنا هنا مال الكهرباء، هذه مال الباور، وهذه مال الداتا اللي تروح للحاسبة. هذين الفيشتين ربطناهن بالهارد. بعد ما ربطناهن بالهارد طبعا هاي تجي توصيله بهالشكل، ربطنا بها على مود نوصلها للحاسبة اللي هي هذه. هسه راح ننتقل للحاسبة وراح نشوف. انتقلنا للحاسبة، شغلنا الحاسبة. طبعا راح نوصل بالحاسبة USB. الهارد شغلناه بالكهرباء يعني اشتغل، وهسه ربطنا الهارد. راح نشوف هسه مثل ما سمعت الصوت، هذا مال القراءة. طبعا ايش يطلع عندك بالحاسبة من تربطه؟ ما راح يطلع عندك شيء، يعني بس مجرد هو قرأ. هسه مثل ما تشوف هذا قدامك، يعني وصل كأنما هو يقول لك تم التوصيل. بس من تدخل للكمبيوتر ما راح تحصل شيء، يعني هسه من تدخل للملفات ما راح تحصل شيء، يعني مثل ما تشوفون قدامكم ما هو ملف الهارد. شلون راح نطلع ملف الهارد؟ اول ما شغلته وربطته بالكهرباء يعني ربطته بالحاسبة، بعدها تروح على جهاز الكمبيوتر. بعد نجي ثاني وحدة طبعا على الإدارة إذا كانت حاسبتك بالعربي. بعد ما ضغطتها وجيت على الإدارة تروح على الدرايفر، هذه جواها مكتوب ستور مال الخزن، مثل ما تشوف قدامك هذا مال الخزن. هنا تلقى شيء جديد، تضغط عليه تنتظر شوية. طبعا بعد ما انتظرنا شوية يطلع عندك بهالشكل، قل له اوكي. مو شرط يعني يطلع هذا الشيء. مثل ما تشوفون هذا الجزء الجوه الخط الاسود، هذا الاسود هو هذا الهارد مالتنا اللي هو ما قاعد يطلع بيانات، ما قاعد تقرأ. تجي هنا تنقر كلوك ايمن. بعد ما نقرت كلوك ايمن ايش مكتوب؟ مكتوب نيو، هذا نيو سامبل فيو. هذا اول وحده تضغط عليها راح يطلع عندك بهالشكل. قل له نيكست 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 نيكست. راح اقول له لا تفرمت، انا عندي بي ملفات. خلينا نشوف يفتحها. نيكست فينش. مثل ما تشوفون قدامكم هسه يعني قرأ، المفروض يطلع عندي هسه تمام. خلنا نروح للكمبيوتر نشوفه فعلا قرأ فعلا. هذا طلع عندنا قدامكم مثل ما تشوفوا، ضغطتين اللازمة فرمت. اوكي نقول له فورمات، لان ما فرمت تاني فطلع عندي بهالشكل. هسه قل له فورمات موافق. هسه تمام، تفرمت الهارد، تفرمت
تمام. وهسه رجع شغال ان شاء الله. هذا مثل ما تشوفون قدامكم الهارد فتح. اتمنى عجبكم المقطع، لا تنسون الاشتراك والاعجاب. شكرا ومع السلامة.